واحد الملاحظة، ضربة الارجل دي كاينين ثلاثة، اما كنضرب ال low kick لتحت، ولا كنضرب ال middle، ولا كنضرب ال high. الاغلبية ديال الدراري ملي كنمشيو كيخدموا كنخدم واحد جوج مثلا ثلاثة وكنضرب هنا في الكتف، هنا ما عندنا حتى شي تاثير، بحال اللي كنبغي نضرب بينالتي وكنحاول نقنش على العارضة، ما عندها حتى شي فائدة. وقاش كنضرب هنا اللي كتبان الخصم عامل la garde مزيان، كنعيا ما نضرب من تحت كيطاكيها، كنضرب من فوق كيطاكيها، ولا كنضرب كيساشيها. خصني نبقى نضرب في الكتاب اما في الشمال او في اليمين باش كيدخل عليها القصح، باش obliger عليه يبدا يطيح. une fois كيبدا يطيح كنبدا نماركي اما من الراس ولا كنبدا نضرب من تحت. متفاهمين؟ عندنا ثلاثة الحركات، اما كنضرب من تحت ال low kick، ولا كنضرب من تحت ال middle، ولا كنضرب من فوق ال high. واضح؟ ما نبقاش نشوف شي واحد باغي كيضرب في الكتاب. فاهمين؟ غنعاودو. الاول هي l'axial، نضرب direct كلشي direct front kick. كندفع، علاش كندفع؟ كنبعد عليا الخطر. ضربت انا 4 ولا 5 النقاط ديالي الاولية، ماركات واحد جوج واحد، كنرجع كنبعد عليا الخصم. ما كنضربش، باش الا ضربت خصني نكمل. مثلا السهلة عكسي واحد جوج واحد وندفع، باقي ما كملناش خدمت ديالو. واحد واحد جوج واحد واحد، اسمح لي ونضرب من تحت، عاود واحد واحد جوج واحد، فيها ونضرب ديال لاك ديال من تحت. صافي؟ مع كتنزل مع كنضرب وكنرجع بحالي، رجع عاود واحد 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 جوج. واحد النقطة، إلا كان قريب لعندك أو لا ضرب front kick ودخل بها شوية داخل هنايا، راه إلا بقيت في بلاصتك وهو داخل بالجهد باغي يجي نحيدها غتماركا. تفاهمين؟ البيكا ها الشوكة ها القلم الرصاص، شكون اللي كيتحرك؟ القلم الرصاص. عاود لا كلشي axe kick واحد جوج واحد، شتا هادي كتبقى بلاصة باش ملي كنرجع كتبقى la distance ديالي قريب. إلا حركت هذا مشات la distance، هو غادي يحطها تما، انا غنبغي ندخل لعندو هو باش يردني بشي حركة اما بيدو او برجلو. فاهمين؟ اخر مرة axe kick واحد جوج واحد واحد، ونرجع بحالي مع صاحبي بسرعة..